معقول؟ شنو الفرق؟ ايه؟ لا متذكر لك فد حبيب الاخ صنطيك بطابوقه. شنو اللغوه الفارغة؟ روح انت شو فهمك؟ فهمنا؟ راح طويلة يعني راح محافظات. افتهمنا هاي. قصيرة يعني باب الشرقي على هاي. روح. بابا هاي مو تقطيعة. لا شنو؟ هاي يعني بالطريق اكو سيطرات. ليش تجبص؟ ها؟ اسمع كل زين. هذا الراح جيبه. ما يجي. ليش ما يجي؟ يقر. اشو الا يجي؟ لا الا يجي. ابرز هاي يوميا واقعين ويا هيك متخلفين. البارحة نفس هذا المتخلف. البارحة طلعت حفلة عرس بالتاج. ولد صديقي ابو معنى الطابوت متزوج ابنه وشلبي. جربك رجعت للبيت اتلدى بلا طابوت.